السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حاب نختم جراني الجزء الثاني، وحاب نهرب الطائرة إن شاء الله. حاب نهرب من الجد وختمها طبعا، وأريد أن يصل هذا الفيديو إلى 700 ألف لايك. هيا بنا نبدأ. بسم الله. إن شاء الله حاب نطلب جدي جراني، لكن أين هو؟ حسنا، سوف أقتله لن أرحمه طبعا. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. جدي جراني، جينا جدي جراني من أول مرة. بنهرب منه، راح نمشي وراه. ها هو، أنا رآه، أنا رأيته. علمت لقطة جدي جراني هذه إنها خبيثة حقا. يأتي إلي من أول مرة هنا، ثم يريد القضاء علي. أوه. ها، من فتح الموسيقى؟ السلام عليكم. هيا اذهب، لا أريدك. اذهب أيها الوقت، لا تأتي. لم يجدنا. وجدنا لاصق نحتاجه. نحتاجه حسنا لإصلاح الطائرة، إصلاح جناحيها. جدي جراني ده خبيث طبعا. جدي جراني ها ما يبي. وجدنا مسدس، حاب نقتلوه هذا الخبيث. يلا بينا، حاب نقتلك يا جد. أنا لن أرحمك طولما حييت. أنت تعرف لماذا؟ أنت تعرف أين ذهب؟ هو في الأسفل. أجل في الأسفل. سبق له. قد نزل، قد نزل. سوف أنتظره حتى يأتي إلي. ربما يسأل هنا، ربما. لا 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 لا، إنه في الأسفل، أنا أعرفه. فلقطته الخبيثة تلك. استرق وقتا، أنزل إليه. لا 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 لا، ها قد جاء. تفضل تلك يا عزيزي. لا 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 لا، أحتاجه. وسوف أخذ منك المفتاح. أخذ بسرعة. هيا نركب وبسرعة البرق. حسنا، الوقت الآن 31. عندما تأتي 33 سوف يأتي مجددا. علي أن لا أنتظره، علي أن أسرع، وعلي أن أضع كل شيء إن وجدته. حسنا، ماذا هناك هنا؟ بسرعة، ليس هناك شيء. علينا أن نضع الصورة الأولى هنا، وعلينا أن نرى ماذا هناك هنا. ليس هناك أي شيء، وسوف نذهب. أرجو أن يكون هناك بنزين. قاطع الأسلاك أيضا نحتاجه في أن نحرر مصاص الدماء، ولكن كيف أتى ذلك مصاص الدماء
من قتله يا ترى؟ حسنا، ليس مهما. حاليا وضعته. ماذا سوف أجد؟ أرجو أن نجد شيئا رائعا. ليس هناك أي شيء. ها وجدنا شيئا رائع. والبنزين نحتاجه. حسنا، هل هو هنا؟ لم أرى. كلاس فايس، صعب اسمه، لكن المهم وجدناه. رائع. ماذا سوف نجد؟ ليس لدينا به فائدة. سوف أرى ماذا سوف. ليس هناك أي شيء. شكرا. حسنا، علينا أن نأخذ السلاح. أرجو ألا نجد ذلك الوقت. حسنا، قد فتح الموسيقى. نوم في الأعلى. سوف ينزل. فأنا أعرف القتل. ألم أقل لكم ابتعد أيها الوقت، فأنا أحتاج إلى اللاصق. حسنا، وجدنا اللاصق وعلينا أن نضعه هنا. حسنا. السلاح في الأعلى. علينا نفتح ذلك بسرعة. علينا أن نأخذ الصورة ونأخذ كلاس كيو ولا فايس كلاس، صعب اسمه لكن ليس مهما. المهم قد وجدناه. هذا هناك هنا. صندوق. حسنا، علي أن نركب. لا، أحتاج إلى السلاح أولا، وقد يكون في مكان ما هنا، فأنا لا أريد أن يقتلني. حسنا، علينا أن نركب الآن. علينا أن نغلق الباب. هذا هناك هنا. ليس هناك أي شيء. قد وجدنا هذا، وعلينا أن نحرر مصاص الدماء بسرعة. قاطع الأسلاك، فنحن في حاجة إليه. حسنا، بسرعة. علينا أن نضع ذلك هنا. أرجو أن يعطينا. كما علمت أعطانا مفتاح الطائرة. هيا نضع هذا هنا، فأننا لست في حاجة إليه الآن. حسنا، علي أن أخذ هذا الشيء كي أقتله مجددا. أقتله. أرجو أن لا يجدنا. فأنا الآن أريد أن أرى ماذا هناك هنا. ليس هناك أي شيء. أيها الجد، أين ذهبت؟ فأنا أحتاجك للقضاء عليك. أين أنت؟ لا تقل بأنك نائم. أين هو؟ ربما في الأسفل. أجل، في الأسفل كما علمت. خذ هذا، وعلي أن أخذ هذا، وعلي أن أضع هذا الشيء في الأعلى بسرعة. حسنا، وضعته هنا. لم يزل لي غير السلاح.
هل وجدنا البنزين؟ أجل وجدناه. واللاصق. أين السلاح؟ أين وضعناه؟ هناك. أجل ها هو. الصورة الأخيرة أين هي؟ أنا لم أجدها. ها هو البنزين. حسنا، علي أن أضعه في الآلة بسرعة قبل أن يأتي الجد ويقتلني. علي أن أضع هذا هنا. لم أضعه جيدا، فأنا سوف أخذ الدولق، وعندما أنتهي من كل شيء أغلق الباب لكي لا يأتي إلي وأهرب بسهولة. حسنا، أين هو السلاح؟ سمع صوت، إنه مرعب، وكأن الجد غضب مني، ولكنه ليس الجد، لكن الصوت مرعب. علي ألا أقتله الآن، فقد يأتي إلي الجد ثم يقتلني كما علمت. علي أن أقتله الجد وأخذ الصورة. حسنا، أين هو؟ هل رجع أم لا؟ أين أنت؟ كم لي الوقت؟ حسنا، أين هو الجد؟ حسنا، فأنا لم أجد الجد. أين هو؟ سوف أدور حتى أجده، ربما في الأعلى أم في الأسفل. لا أعلم، ربما في الأعلى. أين هو؟ لقد علمتك، والله عرفتك. امشي. علي ناخده بسرعة. علي ناخذ الصورة بسرعة البرق. أين هي؟ إنها هنا. لم يبقى لي غير السلاح فقط، لكن أين هو يا ترى؟ ربما والدرلوك ليس هنا. غالي هناك السلاح، لكن علي أن أضعه بسرعة قبل أن يأتي الجد الشرير والمخادع. حسنا، وضعته. وجدنا قطع الطائرة كلها. لم يبقى لدينا غير السلاح، ربما نجده في الأعلى. علينا نرى. هنا وضعت السلاح هنا، وعلي أن أضع كل شيء في الأعلى بسرعة. وضعت الصورة الآن، الصورة الثانية بسرعة. وضعت الصورة الثانية، وهذه الصورة الثالثة. قد وضعنا الصورة الثالثة، وهذا مكتوب عليه شيء تاب. أنا لا أعلم هذا. والبنزين، نحن في حاجة إلى البنزين، فهو أهم شيء، فتحتاجه إلى السيارة والقارب والطائرة. تحتاجه جدا. حسنا، علينا أن نضع صور. وضعنا الصورة الأولى، دور الصورة الثانية. قد وضعنا الصورة الثانية، الآن الثالثة. هذه هنا. حسنا، فلنرى المفتاح السلاحي هنا. لا أحتاج إلى مفتاح السلاح. أنا سوف أجده يا ترى.
حسنا، علي أن أقتل الجد أولا. أين هو؟ أين الجد؟ أين هو؟ ربما في الأسفل. حسنا، ليس في الأسفل. أين هو إذن؟ أين أنت أيها الجد؟ لم أجد. أين ذهب؟ بالتأكيد في مكان ما. أين أنت أيها الجد؟ أين أنت؟ أين ذهب؟ فلم أجده. يا ترى أين هو؟ ربما هنا. قد أغضبني الجد. أين هو؟ في الأعلى. بسرعة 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 بسرعة، ليس لدي وقت. بسرعة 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 الآن. كم الوقت الآن؟ 4:40. بسرعة. إذا جاءت 5:40 فسوف يغضب علي الجد ولن يرحمني أبدا. لذلك علي أن أسرع. حسنا، فتحنا. لا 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 لا, لا. سوف أنتظر حتى أقتل الجد. سوف أنتظر حتى يأتي ثم أقتله. إنها فكرة رائعة، لكي عندما أقتل ذلك الوحش الصغير لا يأتي إلي الجد. يا ترى أين هو الآن؟ إذا جاءت 46 فسوف نجده في مكان ما. علي أن أنتظر. علي أن أنتظر. علي أن أنتظر. علي أن أنتظر. ها قد جاءت 46 فقد جاء الجد. أين هو؟ أين أنت أيها الجد؟ علي أن أقتلك بسرعة. أين أنت؟ أين أنت أيها الجد؟ أين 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 سوف تأتي؟ أين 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 سوف تأتي؟ أين وأين وأين سوف تأتي؟ علي أن أقتلك بسرعة. أين أنت أيها الجد؟ أين هو؟ لم أجده. أنت بسرعة. علي أن أقتل الوحش الصغير.
أصبح صديرين، أليس كذلك؟ يا أخي، قد وجدته، وعلي أن أسرع، وعلى الجد ألا يجدني، وهو الآن غاضب ولن يرحمني حتى يقتلني، لذلك لن أجعله. سوف أجد السلاح بسرعة. قد علمت بأنه هنا، لو وجدته من الأول لهربت بسرعة. حسنا، علي أن أجد السلاح. السلاح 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 السلاح، ها هو. وقريب ختمه كله بسرعة. علي أن أركب إقلاله، وعلي لا أنتظر الجد. بسرعة بسرعة، فلم يزل لي غير هذا. علي الآن أن أركب، وانتهينا من اللعبة، فلدينا الأشياء كلها، ولم يعد لدينا أي شيء. حسنا، هي الأولى بسرعة. الثانية عندي فكرة. أفعل هكذا، أفعل هكذا، أفعل هكذا، ثم أفعل هكذا. حسنا، انتهينا من كل شيء، لم يزل لدينا غير هذا. وثم نهرب ونودع الجد إلى الأبد. طبعا ذلك الجد الوقت قد أغضبني. علي أن أحذف له قنبلة قبل وداعي. تفضل، هذه قنبلة. أولى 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 أولى، لا، كدت أن أموت، لكني لم أمت. حسنا، علي أن أضع البنزين قبل كل شيء. أهم شيء البنزين، تذكروا ذلك. هيا بسرعة، البنزين يستغرق وقته، لكن الوقت. انتهينا. دوروا واللاصق الآن، والكتاب لدينا، فالكتاب أيضا نحتاجه، وإذا لم نأخذ الكتاب فسوف يطير ويتفجر علينا ولن نهرب. حسنا، الآن علينا أن نأخذ هذا، قد أخذناه الآن، وسوف نودع الجد. إلى اللقاء أيها الجد. أخذنا القطعة الأخيرة، وإلى اللقاء. بسرعة بسرعة يا الطائرة، سقطت. قد تم الآن. هو الجد. إلى اللقاء أيها الجد، وداعا. وهربنا، وقد قتلنا الجد. لم نقتل، هربنا من الجد ومن بيتي. الجد دقراني، وإلى اللقاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.